अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आज हम पढ़ेंगे सूरत ज़िलज़ाल का तीसरा सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरत ज़िलज़ाल मदनिय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या ज़बर यो, मीम ज़बर मा, यौमा हमज़ा ज़ेर ई, यौमा ई, ذال يا دوزر ذي يومئذ يا صاز يص دال بشدو يومئذ يصدو ران بشر نون ألف زبرنا سين بسو يومئذ يصدر الناس همزة شين زبر أش تالي زبر تا أشتا تا لام دو زبر تل أشتا تل لام زر لي أشتاتا يا بيش يو راو زبر رو أشتاتا يرو همزة عين زبر أع ميم ألف زبر ما أعمى لام زبر لا ها ميم بيش هم أعمالهم أشتاتا يرو أعمالهم. وقف كي حالة نبي يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فظرف ميم يا زبر مي فمن يا عن زبر يع فمن يع ميم لام زبر مل فمن يعمل ميم ثاذ مث قاف لزور قا مثقا لام زبر لا مثقال ذال را زبر ذر را زبر را ذر تا دو زرتين ذرة خا يا زبر خي را يا دو زبر ري خيرا يا زبر يا را زبر را خيرا يرى هاول تبش هو خيرا يره. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. وقف की हालत में فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. وزبر و ميم يا زبر مي ومن يا عن زبر يع ومن يع ميم لام زبر مل ومن يعمل ميم ثاذ مث قاف الف زبر قا مث قا لام زبر لا مثقال ذال را زبر ذر را زبر را ذرة تا دو زرتين ذرة شين را زبر شر را يا دو زبر ري شر يا زبر يا را زبر را شر يرى هاول تبش هو شر يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقف की हालत में ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. दोबारा सुनिए। بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. कल से हम इंशाअल्लाह सूरतुल बय्यिना पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह।